السلام عليكم، شلونكم يا مواطنين؟ طبعا رايح اشتري مراية بدال المراية اللي انكسرت. يعني قبل كم يوم واحد ضرب سيارتي وكسر المراية، بس هو مخلي رقم تليفونه. يعني الجماعة المعدودين اصدقائنا اللي يتابعون شافوا الفيديو. فهسه جيت اشتري مراية بدالها. هذا ال AutoZone، هذا مال كل شيء، مستلزمات مال السيارات، ادوات احتياطيه، كل شيء. بس شفت في الشغلة هي انا شايفها من زمان، بس حبيت اشوفكم اياها. شوفوا شو مخلين هنا. يعني هذا هو الجراج مالتهم، وحاطين هنا. يعني انا مثلا لو جايب سيارتي وياي اقدر افتح الجامه المراية القديمة واحط المراية الجديدة، لان عده موجودة. هاي شوفوا حاطين عده، اي شيء تحتاج تقدر تصلح على الماشي. يعني هذا jack اذا عندك سيارتك مبنشره، شوفوا. يعني حتى هذا مال قياس كهرباء، ما اعرف شنو مال الحين، والله ما اعرف هذا شنو هو. يمكن مال هوا، هذا مال عده. اي ها ببراغي وما اعرف شنو هاي الجارورات، خل اشوف. وهاي ما عرفت مال ايش. هاي حتى شوف، هاي حتى مالت النار، اذا تحتاج تسوي شغله بالنار. هذا light، وهذا هم light، خاف بالليل تجي. حاطين لك هاي شنو، جفوف، قفازات مثل ما يقولون. يعني وامن وامان، ما حد يبوك، لا توجد سرقات الحمد لله. وحاطين لك شوفوا مي وبرتقال، خاف جاي واحد من غير مكان جوعان. بعد تردون كل شيء اكو. يلا بس حبيت اشوفكم، وتحياتي، ان شاء الله نشوفكم بفيديو ثاني. bye bye.